هاي جايز، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا تمام. رجعت لكم فيديو جديد. فيديو النهارده هنعمل مع بعض جورنال ومن نوع الفينتج جورنال. بس قبل ما ابدا الفيديو حابه اشكركم جدا على التعليقات ان انتوا بتكتبوها لي تحت في الفيديوهات. بجد شكرا جدا على كلامكم الحلو. والفيديو ده بناء على التعليق احد المتابعين على اخر فيديو انا عملته، فهعمله معاكم. اول حاجه طبعت صور اللي انا هستخدمها في الجورنال، ممكن انكم ترسموه زي ما انتم حابين عادي يعني. فلو انتوا حابين تعرفوا اكتر عن الجورنال فعملت فيديوهين في القناة قبل كده عن ايه هو الجورنال، وعملت معاكم ادوات كمان. فبعد ما جهزت الصور اللي انا هستخدمها في الجورنال فهجيب الصمغ عشان الزق الصور، والصمغ كان خلاص قرب يخلص مني. اول حاجة بدأت اني اخد ورقة بني، وهي دي المناسبة لنوع الفينتج جورنال، فهتلاقوها موجودة في المكاتب. فكان مشتها زي ما انتم شايفين عشان اضيف لها تأثير اكتر، وبدأت اني اقطعها. طبعا الجورنال ده باسلوبك انتي، بطريقتك انتي، زي ما انتي حابة. فاحنا بنعمل الجورنال كده، فهجاوب على سؤال اتسأل لي. ساعتها كنت سأل المتابعين يسألوني سؤال، فهجاوب على السؤال ده. فقالت لي عمرك قد ايه؟ انا عمري 17 سنة. موهبتك باين جدا من الفيديوهات. موهبتي هي الفن، الرسم، اعادة التدوير، التصوير، يعني الفن عموما. لونك المفضل؟ يعني انا احس ان كل الالوان حلوة جدا وجميلة وانا بحبها، بس في كده لون قريب على قلبي، وخاصة في الأعمال الفنية، هو اللون الأصفر بحبه جدا. مشروبك المفضل؟ أنا بحب جدا عصير المانجا. أكلتك المفضلة؟ أكلتي المفضلة هي الاسباجيتي، بحبها جدا. هدفك؟ هدفي إني أكون شخص ناجح وأسيب أثر حلو للناس، وكمان هدفي إني أكبر القناة شوية شوية وأعمل لكم فيديوهات تعجبكم وتستفيدوا منها. وبس هو ده السؤال. ولو عايزين تسألوا لي أي أسئلة تانية اكتبوا لي تحت في التعليقات. حابة اني اتكلم شوية عن الجورنال اللي انا عملته معاكم. اول حاجة استخدمت ورق مكتوب عليه بالانجليزي، بيضيف شكل حلو جدا للجورنال، ممكن تلاقوه في اي كتاب انجليزي عندكم. بعد كده استخدمت ورقة سودا كانت عندي وقصيتها على شكل بيضاوي، وبدأت اني الزق عبارات بالانجليزي وبالعربي، اي عبارات تعجبكم كمان ممكن تكتبوها بايديكم. بعد كده هستخدم القلم الجل الابيض عشان اكتب على الورقة السوداء. طبعا القلم هنا كان بيموت حرفيا، يعني كان بيموت حرفيا، فحاولت اني اوضح خطي بيه اكتر. بعد كده هستخدم القلم الاسود عشان اضيف تأثيرات، زي مثلا ارسم نجوم، اعمل خطوط كده، يعني دوائر، بتخلي شكل الجورنال في الاخر بيكون حلو قوي. بعد كده جبت القلم البني الماركر عشان برضو ارسم نجوم ودوائر واعمل تأثيرات برضو. فالجورنال ده ذوقكم انتوا، اعملوا اللي انتوا بتحبوه. انا بس حاولت اني اشارك معكم صفحة الجورنال وانا بعملها معاكم، ودي النتيجة. قولوا لي رأيكم تحت في التعليقات، وقولوا لي برضو افكار فيديوهات اعملها الفترة الجاية بإذن الله. وبس بحبكم جدا واشوفكم في الفيديو جاي ان شاء الله، وباي باي.